جيد جيد اورهان بالجولات. لا اورهان جيد okay، بس ليش الجولات في مستوى. تحيز. يا اخوان تكبيس تكبيس، ورون المستوى لحبابه. تكبيسكم تكبيسكم ثلاث كبسات على الشاشة. تكبيسات. وريهم المستوى. لك اخر جبر وهذا زلمة يعني متقل دمك والله انك تقيل دم. بعلق كثير، بعلق بعلق جد معلقة انا. لا لا اعطيني هذا الوجه مالك. حلو ال decoration ماله حلو. حيل حلو. الكهرباء الكهرباء الكهرباء. كهربنا كم باكت. بس ثلاث كبسات على اخبارك سالي؟ شو الجمال؟ يا عمري يا عمري انت الجمال، الله يسعدك حبيبي. guys please ممكن تركزوا معي شوي، بس نكبس ثلاث كبسات على الشاشة، يعني كبسوا على وجهي ثلاث كبسات، لأنه تكبيسنا احنا يعني مش هيك المفروض يكون عندهم مستوى. oh my God ما نخسر يا جماعة، لا نخسر يا جماعة. بس تطلع وتدخلي بيعلق. هلا بزبط ان شاء الله. المهم guys ثلاث كبسات على الشاشة، okay؟ ثلاث كبسات من كل حدا، كبسة على وجهي ثلاث كبسات. شو صاير معك يا سالي؟ مش صاير معي شيء. guys ثلاث كبسات على الشاشة، كبسة على وجهي ثلاث كبسات. بدك تهضمي عماثة؟ نونو. في جولة في جولة كبسة على وجهي. أبو العز يعني عن جد بحياة الله إنك فكت مني. حبيب الخليفات الله يسعدك. حبيب الخليفات يسعد مساك، شكرا كثير، بس لو نخليها على ال double أحسن. الله يسعدك يا حبيب، حبيب يسعد دينك والله. على ال double يا حبيب، على ال double، على ال double يا حبيب. يسعد دينك والله. ولك والله ما في جولة مبلا يا جماعة، هيني أنا بجولة، هاي ال double إجا، هاي ال double. guys ورد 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 سريع guys، ورد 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 guys ورد سريع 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 سريع. يعني انتم مش عارفين تحضروا اللي بحكي اخر جبر الخواتم. double يا جماعة، عال double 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 guys، والله عال double بنقدر. واي مزنق حظنا احنا يا الله. خلص okay بدنا قفاز هلا احنا، لازمنا قفاز صراحة. بس بدي والله ما خليها تضل، يا رب الكعبة ما خليها تضل. ليش هيك يا حبيب؟ ليش بتسوي هيك؟ ليش ما بتزت على ال double يا حبيب؟ ليش ما بتزت على ال double؟ يا الله والله شكرا يا حبيب، الله يسعدك. لو بتزت على ال double مش احسن؟ الله يسعدك والله، شكرا ما بتقصر. guys الجولة مش مبينة عندكم جد؟ guys بدنا قفاز، guys بدنا قفاز، ما حد عنده قفاز فينا؟ قفاز. تمام صح باينة هلا، في هلا بينت الجولة. guys بدنا قفاز ضروري. مين عنده قفاز؟ سامر عنده قفاز، سامر مش موجود. ليه ما تخلص تفازوا علينا رماح؟ يعني وين المشكلة في الموضوع؟ guys لا نخسر المهم. guys اخر ثواني guys، قفاز مع بعض على القفاز مع بعض. حبيب يسعد دينك يا حبيب، حي يا حبيب، حي على القفاز يا حبيب، على القفاز. guys اللي عنده وقت يزيد وقت، guys اللي عنده وقت زيد وقت، زيد وقت، وقت. كفو كفو حبيبي يا حبيب. اسمع يا حبيب، عشان تنزل على القفاز لازم تكبس على القفاز وتدعم من خلاله، فهمت؟ حي يا حبيب، حي حي حبيب، حي يسعد دينك والله كفو. والله كفو يا حبيب، كفو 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 يا حبيب والله. والله كفو يا حبيبي، يسعد قلبك، يسعد قلبك. ايش في؟ وين راحت حبابة؟ ايش في؟ ضغطة قلب بدها تاخذني رايح جاي، عم جرب. عندي كمان هربت. ولك حيك يا البستوني، ولك حيك يا الفخامة. كفو كفو يا حبيب والله كفو، يسعد دينك. وكيف لحقت؟ قسما بالله فخامة. حبابة صايرة تهرب من الجولات يا جماعة. يا ويلي يا شكراً، ويلي. شكراً. ما شاء الله ما شاء الله. كفو كفو من الجميع، كفو. أورهان، أورهان، ماشي أنا. لا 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 أنا طالع، أنا شو حكم الأول؟ ماشي ما ماشي. الحكم على جولتين، نحن بنلعب رباعي جولتين، أنا ما هربت احتراما. شركتك هربت، شركتك هربت. شو دخلني فيها؟ عندي كمان هربت والله. طب خليه يجيب شريك ونلعب جولة ثانية، ايش رأيك؟ داي نجيب عزة، نجيب عزة. يلا حبيب، شكرا يا حبيب، الله يسعدك. يلا عزة. والله أخي، والله بتجنن. يا عمري، أهلا كيفك يا وسهلا. عسل؟ يا عسل انت، شو احوالك؟ ما مين؟ خلص. هلا هلا. عزة كيفك؟ شو اخبارك؟ الله يسعدك. مي انا رح اعلمك بطريقة تانية غير الطريقة اللي عاد تعلمتيها ان شاء الله. يلا يا جماعة، يلا. خلينا ننسق بين الجولة. يلا نكمل. يلا لي قلبكم، شكرا والله. يا عمري الحمد لله، انت كيفك؟ شو ابو حمزة، بستوني، موردين، مكبسين، مشرفين، نورتوا الكون، الله يسعدكم جميعا. جايز ثلاث كبسات على الشاشة، جايز. شباب تكبيس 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 تكبيس، كبسوا كبسوا كبسوا. fire والله. اللي عنده قفاز يضرب القفاز ويضرب العاب نارية، اللي عنده قفاز وغير هيك على ال double بس. أورهان. كبسوا كبسوا. أورهان على الصدام. ولك على الصدام، ولك على الصدام انت ولا اراك شيء. والله يا سلام، للأسف والله ما حبيت، مصدومة بس هذا مش مهم. يلا كبسوا حبيبتي، كبسوا. شباب تكبيس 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 تكبيس، معلش كبسوا بس. يجمعوا قفازات. ساري حتغني؟ يجمعوا قفازات وبس اجى ال double بتجدوا قفازات. فكرتك حتغني. قفاز بتجدوا بس العاب نارية. اشتقت تغني، اشتقت لصوتي. تقدروا زدوا العاب نارية كل اللعبة، يعني كل تغني. وقتها فينا ناخذ الجولة، اذا زدتوا 100,000 معناتها بتصير نص مليون. تخيلوا يعني درجة القفاز. جايز جايز double عندي وعندي. خلينا نستفيد من الجولة يا اخوان. 90 وردة يا اخوان، مع بعض 90. او زدتوا قلب كبير، زدتوا قلب يا جماعة، قلب كبير، زدتوا قلب كملوا ال double فيها. حي الفخامة، ولك حي الفخامة. جايز ال double، جاهزين على ال double؟ جايز double، جايز double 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 double. حي الفخامة. double double يا جماعة. على الهادي على الهادي على الهادي على الهادي، ما فيش مستوى يا أورهان. حياك يا ابو حمزة. جايز double، استنى ولا ايش double؟ جايز double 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 جايز. ولك ارحب يا البستاني. جايز فاز فاز. يا ويلي يا ويلي يا ويلي. اي شيء. هوب هوب. قوات برية، قوات جوية بقى، اوف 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 يا البستوني، اوف اوف. اسم الله اسم الله اسم الله اسم الله. الله يسعدك، الله يسعدك، الله يسعدك والله. شكرا ابو حمزة، شكرا بستوني، والله ملك، والله ملك، نور الكون. I'm a fireball. guys لا رح نفوت معنا. ايش ايش يا عيون قلبي انا. تعال. لو كنت مغمضة. انت عندك قفاز زتيها، بس فوتي على القفاز زتي العاب نارية 5 6 ورا بعض، هيك هيك بينحسب كل 1000 بصير 5000، وبناخذ الجولة بكل سهولة. بيجي. كيف guys thank you على التكبيس. I love you. الجولة الثانية. شكرا شكرا. مثل ما حكيت يا جات، اذا زتيتوا على القفاز على ال double كمان بينحسب كثير منيح. الله يسعدك يا بك، الله يسعدك يا البستوني، والله شكرا شكرا، والله شكرا، الله يسعد قلبك يا البستوني. محمد امين عزيز يا مطبوخة ويزو جوجو ياسمين، فخامة والله. مشاهير تيك توك ميمي. انا مركز على التعليقات والله، مركز عم شوف التعليقات. المشرفين عادي عادي عادي. قلوب بدي كل ال comments لو سمحتوا. نشيروا ونكبسوا. هذه الجولة الثانية لازم نربحها باش نمشيو للفاصلة، okay؟ ربحونا الجولة هذه تو لازم نحن نربحوها. عادي على ال double زدتوا تكبيس تكبيس وتشير. على ال double بتزتوا قفاز، لا تنسوا. لك والله قفازاتكم مضروبة. صور نفسكم ما والله والله كثير كثير ضربنا على القفاز، ما عاد ينحسب. شو اللي بخلي القفاز ينحسب؟ هو الألعاب النارية بس. الالعاب النارية بتخلي القفاز ينحسب بس، او الاسد. يلا guys نلعب على الهادي يا زبادي. يلا guys تكبيس تكبيس تكبيس. والله البرنامج بده خبره بالدعم، خلوه علي. بالجولة الرسمية تبعي رح خلي كل داعميني وكل اللي عندي بدي اسوي لهم group خاص، بدي احكي لهم التفاصيل وكيف بيكون الترتيب. وقبل ما نفوت على الجولة الرسمية بدنا نعمل تدريب خاص، تدريب عسكري للداعمين. اوف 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 يا رب. رح يكون في تدريب، جهزوا حالكم. okay بس ثلاث كبسات على الشاشة، ثلاث كبسات على وجهي، على وجهي ثلاث كبسات. سوي دعاء، دعاء خشوع. أوف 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 أوف. guys ست وردات، ست وردات. طيرهم يعني طيرهم يا البستوني، طيرهم. على ال double لازم يتحرك سكورنا فيه. ورد guys، ورد. طيرهم طيرهم يا الفخامة، طيرهم. يلا guys على ال double، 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 اي شيء على ال double. سكورنا لازم يرتفع شوي، بخزي لانه nice to meet. ال double guys، ال double. حبايب التكبيس ما نوقف، تكبيس و share سوا. ال double سكورنا بخزي، ال double، ال double guys لو سمحتوا. ابو حمزة ال double guys، قفاز double، قفاز double. والله اذا ما دبلنا اشي بيكون عيب. والله. طارق ارحب يا طارق، والله ارحب يا طارق، ارحب، يسعد قلبك. حيك ولك حيك. طب انت كثير مدلع اليوم. شكرا شكرا شكرا. الله يسعدك، الله يسعدكم والله جميعا. Thank you, thank you, thank you, thank you. الله يسعدكم. قفازنا انعدم من قفازاتكم. افتح الصبح بكون مستوى احسن ان شاء الله. ان شاء الله تفتح لكم الصبح. ابو حمزة مبروك ال level. بستوني شكرا والله. يا عمري انا ما بصير عيب. Guys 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 لا نخسر. Guys اي والله جميعا الله يسعدكم. طبعا شو القطوطة؟ شايفة؟ شو اسمها؟ سكر ولد. يا خيتي ليش مو لوز؟ بحس سكر لبق له لانه لونه هيك ما ادري كيف. لوز. لوز؟ سكر ابيض. لسه جديد. بنوتة بيضة. لا مش بنوتة. لا لو كانت بنوتة بيضة تكون سكر، هو صبي اسمر لوز، لوز وسكر. يعني أوزي؟ اشوف. أوز أوز أوز. أوزي. Cute يا ربي محليه يا فلوسوس. يا محلى الكلب يا عمري، محلاه. عيونه خضر. ها بجنن ما شاء الله. Chihuahua. بس هو اذنيه هيك لازم يعني، بس هو بيخجل فبينزلهم. كثير. اصلي وعبد ما يعبدني، هو الاصلي اصلي وعبد ما يعبدني. عسل اوزي. هو الاصلي. جايز جحفلو ولا ليه ما فماش جحفلو؟ أصل البارود والنغرة خير المنامة في الحفرة، زايد الملامة يا سمرة عمري ما نسيت. مش guys باش نخسرو، باش نخسرو again again. هذه الجولة الثانية راهي. بس ولا guys لا نخسر، دير بالكم. خلص ما تحفلش. ها الله يسعدكم جميعا. تعال. الله يسعدكم جميعا. تعال تعال لهون في حكم، بس لأنك خلتني ألعب 3 جولات بعد هذيك الجولة. أحكامك. مش مطمنة. أحكامك. Thank you guys على التكبيس. ما إلي عليك حصانات يا ماسة. عزيز عائلة عزة كلكم. Thank you على التكبيس. والله أنا رح أروح. تمام. Okay وين سالي يا عمري؟ حبيبتي عزة. Bye يا عزة، bye bye يا عمري. يلا bye، نشوفكم على خير. Bye bye bye. يلا bye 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 bye.